بالنسبة لا suite de l'exercice عطاونا هنايا لا فونكسيون اف اللي ديجا عندنا قبل. طلبوا منا نحسبوا اف سكوند، هادي اف سكوند. اف سكوند قال لك montrer que f seconde égale 2 فاكتور دو اكسبونونسيال اكس موان 1. هنا تخدموا بقواعد ديال الديريفي. ديجا عندنا اف بريم، تحسبوا الديريفي ديال الديريفي غتلقاو اف سكوند اي étudier le signe de f seconde. هادي نديرو لا étude de signe في r. Puis déduire que le point I de coordonnées 0,2 est un point d'inflexion. منين نحسبوا الديريفي بالقواعد ديال الديريفي غنبغيو نديرو ايتود دو سين. خصنا نعرفو شكون اللي كيتحكم في لو سين هنايا. لو سين ديال اف بريم شكون كيتحكم فيها، وداك اللي كيتحكم في لو سين ديال اف سكوند. اف سكوند اللي هو في هاد الحاله اكسبونونسيال اكس موان 1 كار 2 اي بوزيتيف. غادي نديرو لي ايتود دو سين، و ايتود دو سين ديال اكسبونونسيال اكس موان 1 كيمكن نحلو اون ايكواسيون. نديرو بحال هكا اكسبونونسيال اكس موان 1 supérieur ou égal à 0 exponentielle x supérieur ou égal à 1 x supérieur ou égal à ندخلو ln هنا وندخلو ln هنا ln exponentielle x هي x و ln de 1 هي 0. دونك امتى غادي تكون exponentielle x moins 1 بوزيتيف؟ ملي غادي تكون x supérieur à 0. نعقلو على هاد المعلومة. ملي غادي نبغي نجي نرسم طابلو دو ملي نبغي نرسم طابلو د سين ديال اف سكوند، هنا موال لانفيني 0 بلس لانفيني. ملي كتكون اكس هنا يعني كبر من 0 كتكون اف سكوند بوزيتيف، دونك هنا غتكون نيجاتيف. هذا هو طابلو د سين ديال اف سكوند اللي غادي نشوفو ان شاء الله في كوريكسيون. باش تكون فكرة دابا على الكوريكسيون كي غادي تكون. بالنسبة البوان دانفليكسيون عندنا واحد القاعدة كتقول لك pour déterminer les points d'inflexion on doit résoudre l'équation f seconde égale à 0. يعني les solutions de l'équation f seconde égale à 0 sont les abscisses des points d'inflexion. يعني l'abscisse يعني هاد 0 هذا حيد 2، هاد 0 هذا هو لا سوليسيون ديال ليكواسيون اف سكوند ايكال ا 0. كاين عندنا بزاف ديال الطرق، كتبقى اسهلها في هاد الحاله نحلو المعادله اف سكوند ايكال ا 0. يعني 2 فاكتور دو اكسبونونسيال اكس موان 1 ايكال ا 0. هذه كتعني ان اكسبونونسيال اكس موان 1 ايكال ا 0. هذه كتعني على ان اكسبونونسيال اكس ايكال ا 1 و اكسبونونسيال اكس ايكال ا 1 يعني ان اكس ايكال ln دو 1 اللي هي 0. فوالا لقينا لا سوليسيون. غادي نمشيو نحسبو اف دو 0. نمشيو لا فونكسيون اف الفوق نعوضو اكس بزيرو غادي تلقاو 2. فوالا لو بوين اي est un point d'inflexion. بالنسبة لا كورب سي دوسو قالك est une partie de la courbe. فوالا ماشي لا كورب كامل، غير بارتي غير من موان 2 حتى ل 2. قالك calculer l'aire de la partie assurée. فوالا هاد لا بارتي كتبان لكم هنا بغينا نحسبوها، نحسبو المساحة ديالها. عندنا واحد القاعدة خصنا نحفظوها ديما تكتبوها فيما تسمع لاغ. خدو هاد الفايدة من عندي. فيما تسمع calculer l'aire de la partie assurée كتب هاد القاعدة S égale l'intégrale من A ل B. غادي نوريكم هاد A و B منين تجيبهم. valeur absolue f de x moins y d de x. فوالا في الاخر غادي تكتب UA هنا UA. UA يعني unité de l'air. هنا خصك تعرفو 5 د الحوايج. الحاجة الأولى نعرفو 5 ديال الحوايج. الحاجة الأولى مين غادي نجيبو A، مين غادي نجيبو B. الحاجة الثالثة هاد لا فالور ابسولي كيفاش غنحيدها. الحاجة الرابعة شناهي Y كي غادي نحسبها حيت اف دو اكس باينة. الحاجة الخامسة هاد UA كيفاش غنحسبها. دونك 5 د الحوايج. نبداو ب A و B. S égale شوف معايا S égale l'intégrale من A ل B valeur absolue f de x moins y d de x UA. هاد A
من نجيبو هي هاد العدد هذا اللي كاين هنا، من كتبدا من كيبدا ديك لابارتي اشوري كتبدا من هنا، هادي هي و بي هي هادي فين كتسالي. دونك هي زيرو في هاد الحالة، هي زيرو و بي هي واحد. من كتبدا لابارتي اشوري من هنا، كتبدا من هنا كتسالي هنا. دونك هاديك هي و بي. حنا دابا عرفنا و بي، نزيدو نعرفو دابا هنا غنديرو زيرو، هنا غنديرو اف دو اكس موان إيكغيك دي دو اكس. دابا نوريكم كيفاش نعرفو إيكغيك. هاد إيكغيك هاد إيكغيك إلا كان عندك لاكس دي زابسيس بحال هنا كتشوفو لاكس دي زابسيس هو هذا، ديما إيكغيك كنعوضوها بزيرو. دونك كتحيد إيكغيك. دونك شنو بقى لينا؟ بقات لينا اس إيكال من زيرو لأن فالور ابسولو، بقات اف دو اكس بوحدها دي دو اكس. إيكغيك قلنا زيرو و عوضناه بزيرو و بي عوضناه بواحد. بقى دابا كيفاش غنحيدو لا فالور ابسولو. لا فالور ابسولو كاين عندنا جوج الحالات ساهلين. الا كتبان لك لا بارتي اشوري بحال هنا، كتبان لك كاينه فوق من لاكس دي زابسيس، غتحيد لا فالور ابسولو وما دير حتى حاجه اخرى، ما دير لا زائد لا والو. ولا كانت لا بارتي اشوري لتحت كاينه هنا مثلا، كون كان لا كروب داير بحال هكا بحال هكا مثلا، ولا بارتي اشوري اللي ملونه كاينه تحت من لاكس دي زابسيس بحال هكا ملونه لتحت، هنا غنحيدو لا فالور ابسولو وغنديرو موان. دونك كاين جوج الحالات، اما نحيد لا فالور ابسولو وندير موان، اما نحيد لا فالور ابسولو وما نديرش موان. يمكن نحيد لا فالور ابسولو وندير موان الا كانت لا بارتي اشوري لتحت هنا، ويمكن نحيد لا فالور ابسولو ما ندير والو الا كانت لا بارتي اشوري الفوق بحال هاد الحاله. دونك في هاد الحاله عندنا اس غتكون هي الانتيغرال من 0 ل 1 اف دو اكس دي دو اكس يو ا. صافي حيدنا لا فالور ابسولو حيت لا بارتي اشوري الفوق. واخا اف دو اكس باش نعوضها بلا فالور ديالها اللي عندنا الفوق، فوق اف دو اكس شحال كتساوي. مني غتعوض اف دو اكس بلا فالور ديالها كاين الفوق، دابا مبقاش عندنا مشكل حنايا في كالكول دو لا، بقى عندنا مشكل واش كتعرف تحسب الانتيغرال ديال اف دو اكس تعوضها بلا فالور ديالها وتحسب هاد الانتيغرال. الحساب ديال الانتيغرال خصك تعرف لا فونكسيون بريميتيف ديال هادي. فوالا هادي نخليكم ولا تفكروا نتوما.